صباح الخير. أنا فايقة من الساعة 10 وشوف الوضع عندي. شايفين؟ ما شايفين، أنا اللي شايفة. يا جماعة هلا حاليا عم رتب كل شيء، الميك اب، القصص تبعولي وغراضي، فالله يستر. اليوم عنا شغل شغل يعني، بس ما أظن بنخلص اليوم، إن شاء الله نقدر يعني، بس أستبعد هالموضوع. فشوفوا، لهيك أنا عم غيب عنكم، يعني ما عم غيب عنكم بدون سبب، عم غيب عنكم عن جد، عم بشتغل، فمشان هيك أنا عم غيب عنكم. ثواني أورجيكم الوضع هنيك. ايوه شوفوا وضع بال dressing room. Wait، اذا انت بتجيبي العمدان تادا. شايفين الوضع؟ الصراحة